الكونغو الغينيون تقدموا اليوم، انتصروا على حساب الكونغو. محمد الزلزولي في مراوغه وفي عرضيه بعد ذلك، ولكن طارت مباشره الى ضربه مرمى لفائده المنتخب الغاني. غانا بالمناسبه الطريقه المميزه، الكره تستقر بعد ذلك في الشباك. هذه الاعاده مجددا، لحظه السلام. رايه ذكي الزلزولي يمرر كره لريتشاردسون قبل ان تستقر في الشباك بعد ذلك، لكن الفار لا زال يدقق في هذه اللقطه مشاهدينا الكرام. إذا فعلا الحكم يؤكد مشروعية الهدف لعناصر الوطنية مشاهدينا الكرام بعد التأكيد من طرف حكام الفار والتدقيق من طرف حكام الفار جدا في الموسم القادم مع نادي برشلونة. صعبة هذه الكرة، كم كانت خطيرة هذه الكرة، تلمس العارضة بعد ذلك ردته اللمسة جميلة. عالمي، ولكن فرحتك يا السيباري لم تكتمل في ظل وجود وضعية تسلل في اللقطة الماضية. كمية جميلة هذه اللمسات، كمية رائعة هذه الفنيات، كمية جميلة هذه الجملة التكتيكية الثنائية لعبت بسرعة، لكن في نهاية المطاف اللقطة الحكم في هذه اللحظات نعم الحكم يقر بمشروعية الهدف. قلت لكم مشاهدي الكرام بأن الوضعية كانت سليمة بالنسبة للسيباري الذي تفنن في التسجيل. لعبة ثنائية من أروع ما يكون بين يانيس بقراوي كذلك اللاعب اسماعيل السيباري الذي يدوي الصربي. انطلاقا من فاتاو ماذا سيفعل فاتاو؟ يضغط عليه أسامة عزوزي. الحكم يقول ارتكبت خطأ يا أسامة، وبالتالي قدم فاتاو الكرة تصطدم بالجدار. هذه المرة واقف بشكل سلام يا فنان. هنا السيباري فاتي حتى تحت الضغط. المنتخب المغربي يعرف كيف يخرج، وهناك خطأ بالتالي ضربة حرة اليسرى. الكرة بين ممتازة السيباري العرضية وجول. كان قريب يانيس بقراوي، مرر الكرة بعد ذلك 1-2 السيباري جول بلاي ستيشن يا ناس. تيكي تاكا هنا مغربية باللمسة الواحدة يمتع، يتفنن صوت الأطلس والكل يتفاعل مع هذا الهدف الرائع. هدف على طريقة الكبار، هدف فيه الكثير من الإبداع، هدف فيه الكثير من الفنيات، هدف فيه الكثير من الدروس يا أسود. 3-0. أنا قلت لكم بأن المنتخب المغربي سيسجل أهداف أخرى وبالطريقة الركنية ممتازة، تمريرة رائعة، محاولة المرور وبعد ذلك الكرة تتحول. المباراة القادمة إن شاء الله هنا تسديدة، لكن في نهاية المطاف تصل لحارسي المرمى علاء بلعروش في خط الدفاع. واتضحت أيضا في مباراة اليوم كرة ناحية لاعب بلال الخنوس، حكم يشير إلى وجود خطأ، وبالتالي بطاقة يمر الزلزولي في عرضية ولكن أقرب إليها حارس المرمى. بعد ذلك حذر من التسديدة لازالت صعبة. الهدف الأول للمنتخب الغاني يأتي لحظات قبل نهاية الجولة الأولى. فاتاو البقية أعتقد أدامس يكمل الشباك. إذا النتيجة تتغير. منتخب غانا لم يهدد كثيرا مرمى علاء بلعروش. الكرة داخل الميدان، هنا التسديدة والهدف الثاني لفائدة المنتخب الغاني. تسديدة قوية صاروخية باليسرى هنا في أقصى المجال ليسدد، بينما الحكم هنا سيتوجه إلى الهدف. الحكم يرفض الهدف. الحكم شاف بأن الكرة تجاوزت الخط. هذه الإعادة أمامكم. كرة الآلية مرفوعة في القائمة الثانية. الرأسية لازالت صعبة، مرة جانبية، مرة ناصرية المنتخب الغاني. أركو على بلعروش، مهم جدا على بلعروش يلمس. ممكن الرابع والرابع جول. الزلزولي تابعها، الزلزولي أكملها بعد
جولة من السباري الزلزولي في الوضعية المناسبة. نعم، جاءت اللحظة التي يظهر فيها الزلزولي، جاءت الدقيقة التي يسجل فيها الزلزولي. نعم، ثالث أو رابع الأهداف، والهدف الشخصي الثالث له في هذه البطولة. الزلزولي الذي كان حاسما في المباراة الأولى هو يظهر مرة أخرى من هنا لعناصر الغانية. استخلاصية ديال الكرة، الحكم يعلن عن خطأ. نعم خطأ، قدم نواما ممتاز يا علاء، ممتاز هذا التصدي على اياب العروش. الزلزولي انطلق، مرر الكرة بعد ذلك، والخامس ممكن، الخامس الخامس. نعم، يانيس بقراوي وجه لوجه مع الحارس دونالد، لم يفوت هذه الفرصة واضعا. إذا مشاهدينا الكرام، كان هذا ملخص مباراة المنتخب المغربي وغينيا. مباراة كيف ما شفنا خيالية، مباراة مجنونة، ولا رجعت الثقة في العناصر الوطنية. تشكيلة رائعة بالنسبة لي. أنا كنا نقطة ضعف واحدة في هذه التشكيلة، وهي حارس المرمى كيتلقى الأهداف بسهولة. أما باقي الفريق فما عندي ما نقول، اختيارات صائبة أفضل من المرة اللي فاتت. وتحية كبيرة لرجل المباراة السيباري خليفة أناحي إن شاء الله. و هذا هو اللي نقدروا نسميوه اللاعب النقي. ما تنساوش تخلوا لنا لي كومونتير ديالكم والاراء ديالكم في لي كومونتير. وديما ديما ديما مغرب.